بخن الله أكبر نما خراد يمون نوتي دبة أقول تلو البي وان تلو فكات البي وتسبيحه أما سبحان الله جيتشو سان نوتي دبة إذا هبت الأودية أقول لك قبي ونحوها وان لك فكاتا دوكا والنهي أما اللي دوركم نوتي دبة عن المبالغة مسافرة سن هون غغورا برفع الصوت سغلي الفودودان بالتكبير الله أكبر تي ونحوه. أما اللي سبحان الله تيس عن جابر رضي الله عنه قال كنا إذا سعدنا دوب جابر كنجي كنا نتاني إذا سعدنا أقولا طلوا الباني كبرنا الله أكبر كجن وإذا نزلنا أقولا قبوني سبحنا سبحان الله خجن تاني مال جيشولا وني الله أكبر جنيف غارا خنا الراس ربو ما قد دادا أجيشو لغا خيسا قبون سبحان الله وني جنيف ركو يولوفتي تسبيح خنا نكبانو أكا نبي الله يونس غافتو قرطو ملي كمسيتي سبحان الله بي لا تسبيح خن ذكرين ركو درانا وبافتي جيشو لا رواه البخاري وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نته وجيوشه جيش نساء إذا علوا السنايا أقول تلو البان كبروا الله أكبر خجان وإذا هبتوا أقول قبوان سبحوا سبحان الله خنجان تانية. رواه أبو داود بسناد صحيح وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نتان إذا قفل من الحج حج الرأوغورة ديبي أو العمرة تكا عمرة را ديبي كلما أوفى على سنية ترمة اللورة والبي شفا أو فدفد تكاو دچم والفورم ترت والبي شفا كبر ثلاثا أقصدي الله أكبر ججان ثم قال إيغنا نجا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير كنجا آيبون نتخربيتين يا ديبي وجا تائبون دليل راقم ربي ديبي وجا عابدون ربي خين يقبرودا ساجدون ربنا ربي خين يفسجودو داجا حامدون ربي خين يفارسو داجا صدق الله وعده ربي مبالما سادو قوم سجا ونصر عبده قبر جساتي غرغارجا وهزم الأحزاب وحده خبائسا كافرة جفسيجا متفق عليه وفي رواية لمسلم إذا قفل من الجيوش جيش راقو ديبي أو السرايا تكاو سريار راجن أو الحج تكاو حجير أو العمرة تكاو عمرارا قوله أقوسي كان جاء قولوا جتراويلا خوفا جتشونسن ارتفع قلبه جتشو وقوله فدفد جتشون وهو بفتح الفاءين بينهما دال محملة ساكنة وآخره دال أخرى وهو الخليط خليذ فردو المرتفع من الأرض جتشر الفورمت تلو جتشو عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال نبي تقنيجي يا رسول الله يا رب ربي إني أريد أن فدا أن أسافر إملت بودان فداجي فأوصني نادى مجي قال نبي ربي نجني عليك بتقوى الله صدار ربي سرت تاجراتو جن والتكبير الله أكبر جتشون سرت تاجراتو جن على كل شرف كل تلورت فلما ولى الرجل قربان وقوش غرغلو قال دوبا نجي اللهم يطوي له البعد نبيين يا رب نمي تخنا فقين خرام ريجن وهون عليه السفر ملتور الله في سيجن ججو رواه الترمذي وقال حديث حسن وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي وجين تاني في سفر ملتو خيستي فكنا دوبا تاني جن اذا اشرفنا على واد إذا أشرفنا أواد جين لقرا وقو الباني حللنا
لا إله إلا الله جنة جن وكبرنا الله أكبر جنة جن وارتفعت أصواتنا سقلين تنيول فورم تجن فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي دوبني جن يا أيها الناس يا المان نما اربعوا على أنفسكم لبو تيسني لا فادا فإنكم إسن لا تدعون هيامتن أسمى نما دودا ولا خائبا نما إسن الرافقو إنه معكم ربي نسني وجين جرا إنه سميع قريب تجيا إسن الدياتا دا جنين جيشو متفق عليه آية اربعوا جيشون بفتح الباء الموحدة أي رفقوا بأنفسكم لبو تيسني لا فادا جيشو باب استيباب الدعاء بابا خنا ربي خنا جالة من الدبتن في السفر إملتو خيست عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي جان ثلاث دعوات خدان سدي مستجابات كيبلم توراجا لا شك فيهن كيبلم موسيقى شكين جروجا دعوة المظلوم وقدوا أين ميدلمي ودعوة المسافر دعانا مخراديمو ودعوة الوالد دعائي آدابان على ولده المرة تقو خدة جان رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن آية وليس في رواية أبي داود على ولده جتشون انجرتو جان باب ما يدعو به باب خنوانسان خدتشون قد منو تدبتنيا إذا خاف ناسا ما يدعو بي وانسين كدت وقودنا ما صدات أو خيرهم تقاو بنيس صدات عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان نبي ربي نتي إذا خاف قوما أقورمتك صدات قال أنجوتي اللهم إنا نجعلك يا ربي نتسيقونا في نحورهم ومساني خيست ونعوذ بك من شرورهم سينتي فمنامتو ساني الراجع رواه أبو داود والنسائي بإسناد صحيح آية باب ما يقول باب خنماس وانجون تدبتا إذا نزل منزلا أقوبك تقوة وعن خولة بنت حكيم رضي الله عنها قالت آية سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي تندقيت يقول أنجو من نزل منزلا نمني بك تقوبته ثم قال إيقناجي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أكنا خنجي أعوذ بكلمات الله كلمة التامات ربي قوتوني مجنفدا من شر ما خلق أمتوانو مرا خنجي لم يضره شيء واني تكوما يسنقوتو جنججو حتى يرتحل هنگا چيدي مت من منزله ذلك بكا قبط سنرا رواه مسلم آية وعن عمرو وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي نتيجن إذا سافر أقول إمالتو ديمو فده فأقبل الليل أقول إمالتو ديمي جتا فأقبل الليل هل كان أسقرقله قال نجايا يا أرض ربي مالجت يا أرض ربي يا أرض يا دكي ربي ربين كوتي وربك ربين كيتيس الله الله أعوذ بالله ربي تيم مجم فداجا من شرك أمتو تيترا وشر ما فيك أمتو أنسخي سجرارا وشر ما خلق فيك أمتو أنسخي سومميرا وشر ما يدب عليك أمتو أنسر دي ماراجا وأعوذ بالله ربي ننتي فما من شر أسد شري لينشار راجا وأسود شري المنمارا ومن الحية أما اللي جشري جويرا والأقرب شري كجيبورا ومن ساكن البلد شري جني بيتنا جرتو راجا ومن والد شري إبليس الرا وما ولد شري ما سلمان صار راجا رواه أبو داود آية والأسود أسود جتشون الشخص نما جتشو راجا قال الخطابي خطابي نكجي وساكن البلد جتشون هم الجن جني راجا الذين هم سكان الأرض بيسون كنتان قال خطابي لما سرجي والبلد من الأرض بلد جن دجيرا ما كان ما والحيوان بقديبي حيوانات آتيجي وإن لم يكن فيه بناء يجار من نتشخيص اللي جراچو باتيجي ومنازل قبسمت اللي جراچو باتيجي قال خطابي نكجي ويحتمل دوبني ملاجي أن المراد مراني بالوالد جتشوتي إبليس تونيس وما ولد الشياطين شياطين توتيس باب استيباب تعجيل المسافر بابا خنا جرجرو مسافر جالة من الدبتني جن في الرجوع قديبو خيست إلى أهله دمورسا إذا قضى حاجته أقول راجا فتتيجن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي كجن قال إرقم ربي كجي السفر قطعة من العذاب سفر رقلتي خنو مرائب الدراتيجن يمنع أحدكم تقو خيسن الأوركاجن طعامه نياتسا وشرابه وغاتيسا ونومه
مال جت ونومه الربسا فإذا قضى أحدكم تكون كيس نقوفتته نهمته أجاسا من سفره إملتو سارة فليعجل إلى دمور أهله. ساجر جروي جنجت متفق عليه. أدينهم متفقي نهمته جتون مقصوده عمله ساجتو باب استهباب القدوم بابا خنا قالون جالتهم ندبة على أهله والرفيرتي نهارا بيا وكراهته أمو قالون جباتو ندبة في الليل الكن لخير حاجة. يوجنكي سيقل كتمالي عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي ربي كجان إذا طال أحدكم الخيبة تكون كيس نقو على تري فلا يتركن أهله ليلا. والرفي تلكن دفنيجا وفي رواية روايات كدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي نهى يدورك أن يترك الرجل قربان الكن دفو أهله ليلا. والرفي تلكن دفو متفق عليه. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي نتي لا يترك أهله ليلا. الكنسا الكورسا كان دفن تيجان وكان يأتيهم لساني كدفو تيجان قدوة جنما أو عشية. كاو قلقلا متفق عليه. الطرق جتون المجيء في الليل. الكن كيس دفودا جان باب ما يقوله أتابع دي أتكبلو باب ما يقوله بابا خنواني سجونو دبة إذا رجع أقول ديبي وإذا رأى بلدته. أقول بي في أركي فيه حديث ابن عمر السابق في باب تكبير المسافر أتكسي دبريا إذا سعيد السنايا. أجو وعن أنس رضي الله عنه قال أقبلنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي يوجز غرغل لجن حتى إذا كنا أنقطع نتي بزار المدينة كل مدينتي قال نبي ربي كجن آيبون تائبون عابدون ربنا حامدون كنجن فلم يزل يقول ذلك أكن يشور عندهم لجن حتى قدمنا المدينة. مدينة ربنتي رواه مسلم. باب استباب ابتداء القادم. بابا خنا جمروا نمغلي جالتمنو دبتنيا بالمسجد مسجدا الذي فيه جواره أهلا ساقي سجرويا وصلاته قيس صلاة سالين فيه ركعتين. عن كعب بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان نبي ربي نتان إذا قدم من سفر بدا من المسجد مسجدا جمراجا فركع فيه ركعتين. فقال مجري صلاة آجا. متفق عليه. أدينه متفقي جبل لغا لميمسا تقول باب تحريم السفر. بابا فمس بابا خنا باب تحريم السفر. بابا خنا رامنا ملتو بإنسان ندبة المرأة وحدها. الان قباسي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة انت لو تقابلا لنتوجن تؤمن بالله واليوم الآخر تسافر مسيرة يوم وليلة أمن الكني تقوي قيا تقوي ملتو بوني إلا مع ذي محرم عليها. نمن يسير الترامي سيوجين جروم مليجا. متفق أدينه متفقي وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم نبي لنجيجا يقول لا يخلون رجل قربان متان بين بامرأة انتلودان إلا ومعها عليس وجين ذو حام نمن ريما جروم ملي ولا تسافر المرأة انتلوني ملتون بين إلا مع ذي محرم نمن ريما سيتي وجي ملي. فقال له رجل وقوخنا قربان تقوي سانجيجا يا رسول الله يا ربي إن امرأتي جارتين تو أرجت حاجة أجيب باتيجي وإني اكتتبت أنا مونين كتب ميجي في غزوة كذا وكذا لكنا خيست قال نبي جنين انطلق ديمي وحج مع امرأتك جارتي تدي وجي نجي قدي جنين جيجو. متفق عليه. متفق دينيا.